فين غادي اللي ساسفه؟ فين غادي هذا؟ يلا باقا بلاصة، باقا بلاصه. مرحبا بكم معايا في هذا ال vlog. اول حاجة بديت بها من بعد الصلاة والفطور، حطيت لكم ال vlog sur YouTube. Après هزينا حويجاتنا وخرجنا باش نمشيو للسوق باش نبدل التليفون ونشري واحد la montre. وخليكم معايا حتى الاخر ديال la vidéo باش تشوفوا حتى le produit ديال les Chinois في les voitures. وهذا هو السوق ديال ال électronique في هذه المدينة. مشينا directement عند هذا المحل، حيت هذا المحل هو اللي كيتقدى عنده عثمان. عجبني هذا iPhone 13 اللي فيه 512 جيجا، انا كانت عندي غير 128، عطيتهم ديالي وخديت هذاك. وهاد les deux montres عجبتني هادي، واخا صغيرة على الاخرى شوية، ولكن انها باقا نقية بزاف. تقدينا هادشي، خلصناهم ومشينا directement للدار. هنا غادي نديرو الالعاب الفروسية. ايوا خديت le repas ديالي. دابا غادي نمشيو la salle. بدلت الحوايج. شنو غنهز معايا؟ غادي نحتاج صون وغادي نحتاج هاد الجاكيطه خفيفة ديما كنهزها معايا. نحتاج تقيشرات وما نساش تيشيرت من نخرج من la salle باش نبدل ال pre-workout ضروري. دابا قبل من la séance غنمشيو ان شاء الله للمول، من مورا المول ندوزو la salle. انا الدراري خرجنا كاينه 6. شوف باش تعرفوا علاش كنقول لكم la Chine. دابا هاد الناس كنا حاطين طوموبيل الشتا كتصب، بان ليهم هنا ما كيصحابش لهم كاينه الدجاجة، عرفتي؟ مساكن جايبين parapluie وباغيين يدركوا باش الشتا ما طيحش على الطوموبيل. شوف الناس اصاحبي فين واصلين. عرفتي كون كان شي مغربي غيقول خليها تفزق، خليهم صعب العاقه فيهم العياقه، خليها تبارك عليهم. Dommage. هنا كانت 10 ديال الليل وجالس كنقول عثمان ناري شربت قهوة، ناري شتي اليوم والله حتى غنبقاو سهرانين. كيقول لي مشيتي بها، كنقول له حتى غتشوف، حتى غتشوف. صافي مشينا فيها، مشينا فيها. دابا اخوان هبطنا نشوفوا الموتور اللي غادي ناخذ، غادي نكريوه حيت عثمان غدا غيسافر، غنبقى بوحدي، alors غادي نحتاج الموتور. هذا هو الموتور اللي غناخذ، ها هو ال casque هنا. المعلم خلينا ندوزو الحبس. كنديرهم داكشي ديال السوق ديال المغاربة. سير سير. مشيت انا في الموتور عثمان مشى في الطوموبيل، مشينا directement لل mall الكبير. دابا غادي نمشي باش نستاسيوني الموتور وغادي نمشي مع عثمان في الطوموبيل. واحد الحاجة اللي قلت لكم بانهم هما عندهم ماركة ديالهم، بزاف les marques. Parmi les marques اللي عندهم كاين هاد la marque Robocar. غندخلوا نبركو فيها ونشوفوها كي دايرة، ولا ندير لكم واحد review. Tableau de bord، ال volant c'est automatique. انا ندخل نجلس فيها. انا نصور لهم كلشي. طلعوا طلعوا. في غادي اللي في غادي هذا. يلا باقا بلاصة باقا بلاصة، يلا زيد. انا نشوف حالنا يتصروا علينا ولا شي لعبه. جاو هذا خديته من شانغاي، عجبتني هذه ديالو. انا نسول شحال دايرة وندير la comparaison مع المغرب. ها كيفاش l'ensemble كيجي. هذا راه غير ملبسينو واحد الحاجة تيشيرت اخر لتحت، هو كيكون غير هذا الفوق شورت كحل وسبرديله كيجي روعه. وكاين هاد une autre couleur. Alors مثلا سولت لكم على هاد ال prix ديال هاد التيشيرت، حيت الناس في المغرب كيقولوا لك لا راه واقيلا سير la Chine راه اثمنه الخاص. هذا بوحدو قريبه 400 درهم. الا خديتي deux articles، خديتي مثلا هذا خديتي معاه الشورت، هذا غادي يبقى بشي 380 درهم بحال هكذاك. Alors le prix ديال هادي كيبقى ب 1100 درهم. هنا اللي ما كيتوسخش عندهم. خاصكم تعرفوا واحد الحاجة، راه الثمن هنا راه نعطيكم exemple. دابا un t-shirt غتاخذو من نايك ب 500 ولا 600 درهم، هنا غتاخذو الا كان ب 600 في المغرب هنا غتاخذو ب 550، تقدر تلقاه هنا parfois اكثر. هنا ما ننصحكش تاخذ من ال store. هنايا هنا في المغرب انا parfois مثلا هذا نايك هذا نايك هذا نايك، انا ما واخدهمش من نايك store، كناخذهم عند الناس في المغرب. مثلا كتاخذو ب هذه مثلا ب 500 درهم، هذه الا مشيت نقلب عليها في النايك store لا المغرب لا هنا غنلقاها ب 2000 درهم. واش فهمتوا؟ Alors les stores هنا غالي، ما كاينش فرق بينه وبين المغرب. Alors كنت غنتقدى شي حاجة من هنا وغادي نهزها معايا في الطيارة وغادي نبقى مسخسخ بها، لا مثلا المغرب وناخذها. من غير ملي كنت في اديداس لقيت هذاك le t-shirt عجبني، ما قدرتش نصبر حتى المغرب شريته. حاشاكم غادي نوريكم les toilettes كيفاش دايرين في هاد le centre. ديري لك فين تعلق الجاكيت ديالك، ديري لك papier toilette. toilette هنا دايرينها بلديه parce que هذه هي الصحية، وكتقدر الغرض ديالك ملي كتسالي كتورك هنا. واحد الريحة تبارك الله. شي واحد الريحة تبارك الله ما يمكنش. شي يا شكرا. الموديلات عندهم واعرين. دابا الدراري غادي نمشي نهز الموتور، حطيناه كيتشارجا في واحد الدريبه كاينه هنا، وغادي نمشي نلحق على عثمان ويمشي بالطوموبيل وانا غنمشي بالموطور. الموطور راه حيدته من la charge. رول ما عنده bagage. دابا كنقلب فين نحط ال motorettes. لهيها كتبان ليا واقيلا كاينه واحد البليصه، هذا واحد ال prise، ها هو. جبدو ال chargeur، قرعه ديال الماء، حيت مازال غادي la salle، واخا 10 الليل مازال غادي la salle. نسدو هذا من هنا ونسدو سيدي هذا من هنا. دابا كتكليكي على l'application Alipay، كدير سكان، كتجي لهاد code-barres، voilà. غادي نديرو حنايا 6 ديال السوايع، نديرو هنا 6 ديال السوايع، كنكليكيو على هاد ال bouton. عاد كيتاكتيف. la salle اللي كنتريني فيها كتسد مع 10 ديال الليل. دابا déjà شحال عندنا هنا؟ دابا عندنا 10:15 بحال هكاك، 10:09. Alors غادي نمشيو la salle اخر. المهم l'entraînement راه ما غنتفاكوش باش تكونوا عارفين، l'entraînement. يلاه نتلاقاو في la salle. ناري غنشرخو ولا مشينا للحمام؟ ياك. كاينه واحد القضية هي زوينة عجبتني، هو هنا interdit انك تسوق الطوموبيل وانت سكران، يعني pour la sécurité ديالك، يعني من حقك تشرب براسك. شنو دايرين؟ كاينين واحد الناس كيلبسوا واحد les gilets كيدوروا ب les trottinettes. دابا هو دايز مثلا trottinette، انت هما معروفين هنا، انت كتكون سكران اش كيدير؟ كيجمع trottinette كيركبها في الطوموبيل ديالك وكيسوق بك الطوموبيل ديالك وكيحطك فين ما بغيتي، كيهز هو ال trottinette من الطوموبيل وكيمشي في حالاته وكتخلص. الناس كيفكروا منها sécurité لهذاك الاسكران ومنها خدمة لهذاك السيد اللي داير ال service. الناس كيفاش كيفكروا. ستيلاوه هلاوه ستيلاوه هلاوه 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 ستيلاوه هلاوه ستيلاوه. الدراري انا راه غسالت كاع ما نخلص هاد la salle، اقسم بالله. كنسبق عثمان الوجه ديالو كيدوز على l'appareil، كيحل ليه الباب، كندوز انا الاول عاد كيتبعني هو، باش سيده تسد عليه الباب يعاود يدخل بوجهه هو. اما انا كمارتي انا باب غيحلوا ليه. Tranquille, viens. Alors دابا درنا جوج ديال les exercices ديال الظهر، دابا غادي نمشيو نخدمو الكتاف اللور وغادي نخدمو ال biceps وسالينا. الصراحة جاني الجوع. اوف الدراري شوفوا في la salle تبارك الله، هاد la zone ديال la boxe، شوف هاد la zone ديال ال functional training. ولكن اللي عجبني بزاف هما هاد الكريبات. زوينين. كنت صغير كان كيسحاب ليا بان الكلاب والمشاش الشينوات هما عينيهم مجبدين. وهنا دايرين الاسماء والتصاور ديال les coachs اللي خدامين في la salle. دابا هذا سميتو عباس لوريب، هذا مصطفى الحول، هذا خالد مجنينه، هذه سعاد سريعة. دراري la séance دازت زوينة، غنمشيو دابا ناخذ le repas ديالنا وغنمشيو نرتاحو في الدار. دابا راه قريبه ماشي شحال في الساعة دابا 12 قل ثلث ديال الليل. Bye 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 bye. قال لك طلعني، قلت لك طلعني. الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش تخلي لي un commentaire وتكتب لي فيه بلاصة اللي ساسفه. حاجة اخرى غادي نقول لك راه بقيت سهران حتى الفجر. يلا à demain.